السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدم معكم لي كيسيون ولي ريبونس ديال لو شابيتر 3 ديال لو كونت فيلوزوفي كونديد و لوبتيميزم. ديجا خدمت معكم الشابيتر الاول لي كيسيون ديالو، الشابيتر الثاني لي كيسيون ديالو، درنا الريزومي ديال لو شابيتر 3 وضروري ما نديرو لي كيسيون باش هكا اللي تزيدوا ترسخوا لي زانفورماسيون تعقلوا على الاحداث. نتمنى كلشي كليكي على جنب باش هكا تشجعوني نزيد نخدم معكم لي كيسيون ديال كل شابيتر. وكيف عارفين نتوما ان القصه راه مجبده شويه، دعموني بلايك باش هكا انني نزيد نخدم معكم بزاف وبزاف. نبداو على بركه الله. اول سؤال عندنا: كومبيان دو سولدا طومبير دون لو شون دو باتاي؟ شحال من جندي، شحال عدد الجنود اللي زعما كانوا الضحايا في هذه الحرب اللي كانت ما بين الملوك بجوج، الملك ديال المغول والملك ديال البلغاريين؟ واش 20 مليون، واش 20 ألف رجل، ولا 60 مليون، ولا 60 ألف، ولا 30 مليون، ولا 30 ألف؟ كيف عارفين حنا ان العدد ديال الجنود اللي ماتوا في هذه الحرب هذه هو 30 ألف جنود. Qu'est-ce que Voltaire accuse les rois d'exploiter pour légitimer la guerre؟ هذا فولتير هذا اللي هو الكاتب ديالنا حنا، قلنا هذا فولتير هو غير لقب ماشي السميه ديالو الحقيقيه. يعني كيتهم هاد الملوك هادو بانهم كيبروا هاد الاعلان ديال الحرب ديالهم على بعضياتهم، جالسين حتى كينوضوا كيعلنوا الحرب على هاد الملك، كيعلن الحرب على الاخر، واني كيديروا واحد السبب وبحال كنقولوا كيشرعوا هاد الحرب. اشنا هو السبب ولا اللي كيخلي هاد الحرب هذه زعما تكون شرعيه في النظر ديالهم؟ واش لا غوليجيون كريتيان، واش الدين، ولا لا نيفيتي دي سولدا، ولا السذاجه ديال دوك الخدام، السذاجه ديال دوك الجنود؟ هما دائما اي حاجه بغاو يديروها كيديروا التبرير وكيرجعوا كيقولوا السبب هو الدين، ان هاد الناس هادو ماتوا حقا حيت ماشي متدينين، حقا حيت ما كيامنوش بهذه. يعني الجواب الصحيح هو vers quel pays Candide s'enfuit-il؟ يعني اشنا هي الدوله اللي اتجه ليها هاد كونديد هذا وهرب ليها؟ واش الالمان، ولا لا هولندا، ولا لو بورتغال؟ الجواب الصحيح هو لا هولندا. À quel champ lexical appartient les expressions suivantes؟ إين حقل دلالي كينتميو ليه هاد الكلمات هادو؟ بالنسبه للناس اللي ما عارفاش اشنو كنقصدوا بلو شون ليكسيكال، سيروا البلايست، سيروا لديك المجموعه تاع الفيديوهات اللي انا كاتبه فيها لا لونغ. لا لونغ غتلقاو فيها بزاف ديال الدروس اللي غادي تحتاجوا ابار داكشي تاع الروايات. كتبوا لو شون ليكسيكال وغتلقاوني شارحه هاد الدرس ودايره فيه تمارين. لو شون ليكسيكال هو مجموعه من الكلمات اللي كتبقى تدورنا في بلاصه وحده. هنا عطاونا هاد الكلمات، عندنا طا دومور بحال كنقولوا كومه ديال الموتى، ماميل سونغلونت يعني كنقول التديديز بالدم، وهذا في ايفونترا يعني دريات كروشهم مجبوده ومضروبين في الكرش ديالو. هاد الكلمات إنا حقل دلالي كينتميو ليه. واش لو شون ليكسيكال دو لا ميزير، واش الحقل الدلالي ديال البؤس، ولا لو شون ليكسيكال دو ماساكر، ولا الحقل الدلالي ديال المجزره؟ هذا هو باينه، يعني الموت والدم وداكشي يعني داخل في الحقل الدلالي ديال المجازر. Par quelle expression Voltaire qualifie-t-il la guerre d'une manière ironique؟ اشنا هي ولا شنا هي الجمله اللي كيعبر بها فولتير واللي عبر بها ولا كما كنقولوا اللي قيم بها هاد الحرب هذه بواحد الطريقه اللي هي فيها السخريه؟ يعني الحرب قال لنا عليها واحد الجمله، واش اون بوشوري ايرويك، واش هي زعما مجزره بطوليه يعني الواعر هو اللي غيموتوا ليه بزاف، ولا لو تياتر دو لا غير، ولا مسرح ديال الحرب؟ الجواب الصحيح هو هذا، اون بوشوري ايرويك، يعني هي مجزره وفيها البطوله، يعني اللي غيموتوا ليه بزاف ولا اللي في العشيه اللي غيكونوا عنده ضحايا بزاف راه هو اللي خاسر. كريتيك فولتير افيك فيرولونس دون سو شابيتر؟ اشنا هي الحاجه اللي كينتقدها بشده افيك فيرولونس، اللي كينتقدها بشده هاد فولتير في هاد لو شابيتر 3 ديالنا؟ واش كينتقد لينا فولتير لوغور دو لا غير، الرعب ديال الحرب، ولا ليسكلافاج، ولا العبوديه؟ كينتقد لينا فولتير الرعب وداك المناظر المرعبه اللي كتوقع في الحرب، ناس ميته الجمجمه على جوج، عيالات ميتين ولادهم باقيين كيرضعوا، بزاف ديال المشاهد اللي ما يقدرش الواحد انهم يشوفها.
كومون سو نومي لانابابتيس، اشنو السميه ديال داك لانابابتيس اللي اعتنى بكونديد من بعد وخدمو عنده في وحده من المصانع ديالو، اعتنى حتى بونغلوس وخدمو عنده محاسب ودا مع داهم لديك البلاصه بديك الباخره ديالو ولا بداك الباطو ديالو. اشنو سميتو؟ وسميتو مارتا ولا جاك دائما، وبينا ان لانابابتيس قلت لكم سميتو جاك كنقولوا جاك، لانابابتيس جاك هذا مسكين كيدير الخير. Comment les victimes de la guerre sont-elles présentées dans le premier paragraphe avec l'emploi de mots comme coquin؟ قال لك كومون، واش كيفاش هاد لي فيكتيم الضحايا ديال الحرب يعني تقدم ولا قدمهم لينا فولتير في الفقره الاولى ديال لو شابيتر 3 ومع ديك الكلمه ديال كوكا اللي هي الاوغال. واش كوم دي هيرو بحال الابطال، ولا كوم دي زينوسون الابرياء، ولا كوم دي كوبابل ولا المذنبين. يعني هنا بحال كنقولوا دوك الناس الضحايا اللي ماتوا في الحرب كيعتبروهم هما بحال مذنبين، يعني كيستحقوا انهم يموتوا. اذا هذا هو الجواب الصحيح. بوشوري هيرويك قلنا مجزره بطولية. Quelle figure de style le narrateur a utilisé dans cette expression qui réunit deux mots contradictoires؟ هنا راه باينه ملي كنقولوا جوج كلمات مضادين اوتوماتيكمون كنقولوا اوكسيمور، يعني هنا مجزره وبطوليه، ما يمكنش تكون مجزره بطوليه. اذا هنا عندنا لوكسيمور هو اللي كيكونوا جوج كلمات مضادين حدا بعضياتهم ما فارقاهم حتى شي حاجه، ما كاينه لا لا اي لا حتى شي حاجه. والانتيتيز حتى هما جوج كلمات مضادين والنبعاد على بعضياتهم ماشي حدا بعضياتهم. والميتافور هي مقارنه بدون اداه. بالنسبه للناس اللي باقا عندها مشكل في لي فيغور دو ستيل كنصحكم تمشيو تفهموهم كاملين، واخا الاستاذ باقي ما وصلش معكم شي حاجه سيروا طرقوا هذاك الباب ديال لي فيغور دو ستيل باش تهناو، باش ملي تلقاه في شي امتحان ولا شي حاجه تلقى راسك عارف وخايد فكره. Quel registre Voltaire a-t-il utilisé pour dénoncer la guerre dans le premier paragraphe؟ اش من registre استعمل لينا هاد فولتير هذا باش يعبر لينا على ديك الحرب في البدايه تاع لو شابيتر 3؟ واش لو registre ايرونيك، واش استعمل لينا لو registre اللي فيه السخريه، ولا باتيتيك بغى اثر فينا، ولا كوميك بغى يضحكنا؟ كيف عارفين انه سخر من هادشي هذا اللي كيديروا هاد الملوك، يعني لو registre ايرونيك. Quel registre Voltaire a-t-il utilisé pour dénoncer les conséquences de la guerre sur les civils dans le second paragraphe؟ في الفقرة الموالية اش من روجيستر استعمل لينا هاد فولتير هذا باش يعبر لينا على دوك النتائج والمخلفات ديال الحرب على دوك الناس المدنيين اللي ما عندهم كما كنقولوا ما عندهم حتى شي دم؟ واش روجيستر كوميك يعني مضحك، ولا باتيتيك مؤثر، ولا ايغونيك؟ هو باين انه مادام دا كيقول لنا ناس ميتين والضحايا وهذا اي واحد مات كيقولوا راه هو مذنب، استعمل لنا لو روجيستر باتيتيك. اذا هذا هو الجواب الصحيح. السؤال الاخير، لو ميور دي موند دو كيل تيوري فيلوزوفيك سو موك فولتير؟ ملي كنقولوا مثلا افضل حاجه في العالم كامل، اشنا هي النظريه الفلسفيه اللي كيسخر منها فولتير مني قال لنا هاد الجمله هذه؟ واش لو راسيوناليزم، واش العقلانيه، ولا لوبتيميزم، ولا التفاؤل، ولا لو ماتيرياليزم، ولا الماديه؟ احنا عارفين انه كيسخر من الفلسفه اللي ديال بونغلوس، الفلسفه اللي كتقول ان كلشي كيمشي الافضل، اللي هي لوبتيميزم، يعني لا تيوري ديال لوبتيميزم هي اللي كيسخر منها فولتير. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، ما تنسوش انكم تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم وتسناو الفيديوهات المجايه. الى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله، والى معلومه جديده.